بسم الله. السلام عليكم الاخوان، كيف حالكم؟ الصحة مزيان بخير، الحوال طيبة. شوف تبارك الله يا اخوان، انا جريدة شوف لانها تصرف عليها الاموال وفيها حراسة انها يومية. هات اخويا ان الجريدة تبارك الله لا باس بها، يعني نقية. هذا المنتزه اللي انه قرب الجامعة حي القدس. لكن اليوم القدس قضية في رمضانية. هذه الشركة ديال الحليب، لكن هاد الزهور الجميلة تبارك الله عظيمة يعني صراحة. اخوتي هذه هي الزهرة اللي كيسميوها البابونوج، كتصلح لا عند المصران الجهاز الهضمي، كتصلح لا عند في حالة الجهاز الهضمي يكون منفوخة ومسالك البولية، يعني فيها فوائد. ولكن هي الخوت باش نقول نتكلم معكم ان هاد الزهرات الصفراء، اما هاد الزهور هذه الصفراء المواشي هي التالية ما كتاكلهاش لانها حارة، يعني بالتجربة جات الصدفة. اما هذا كيسمى، هادي كيصلح لعند هاد العشبة هادي. هادي العروق ديالها كيصلح لعند ما يسمى الأذنين، مرض الأذنين، يعني فيها فوائد. يسمى باللغة بالمنطق مغربي كيتسمى برواق، باللغة العربية ما نعرفش كي سميتو، ما نعرفش. وبغينا نشاركو معكم الخوت هاد الفيديو بالذات بهذه الزهرة العظيمة. شوفها انت خوتي، النحل تبارك الله يتغذى من هذه الزهرة، ولو انها المواشي ما كتقدرش تاكلها، الحيوانات ما كتاكلهاش لانها حارة. ولكن هادو بالنسبة هادي هذا خوت الارنج. هذا الصبار. الخوت بغيكم تبارطاجيو معنا هذا الفيديو، نبغيكم شي جيم وشي ابوني وشي تعليق. الله يجزيكم بخير. كنشكر الاخوان جميعا من الف الى ياء.